الأخ محمود القليني حفظه الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. الله. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. الله سبحان الله. بارك الله. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله. الله سبحان الله.
قياما وقعودا وعلى جنوبكم. الله سبحان الله ما شاء الله. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. الله ولا تهنوا في ابتغاء القوم ولا بارك الله. أحسنت ما شاء الله ما شاء الله جميل. فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون. الله الحمد لله. وكان الله عليما حكيما. ما شاء الله بارك الله. ايش صوت خالص والله. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق. أحسنت ما شاء الله جميل الحمد لله. الحمد لله. أحسنت ما شاء الله. ولا تكن للخائنين خصيما. ما شاء الله زين ما شاء الله زين. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق. الحمد لله.
ولا تكن للخائنين خصيما. الله أكبر، ما شاء الله، الله أكبر. الحمد لله، الله أكبر، الله أكبر. بارك الله فيك. واستغفر الله الله واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ما شاء الله، الله أحسنت، أحسنت يا شيخ. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم. الله إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. الله الله إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله. ما شاء الله، بارك الله فيك. أحسنت، أحسنت. ولا تكن للخائنين خصيما. ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله. أحسنت، ما شاء الله، بارك الله فيك. واستغفر الله
الله. واستغفر الله. إن الله كان غفورا رحيما. بارك الله فيك، أحسنت. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. الله، أحسنت. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم. الله، سبحان الله. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم. الله، جميل ما شاء الله، جميل. وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول. الله، الله. وكان الله بما يعملون محيطا. الله. الله، الله. جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة. بارك الله، بارك الله. أحسنت، أحسنت. فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. الله، زين ما شاء الله. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. ولولا فضل الله عليك ورحمته ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك. الله، الحمد لله. وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم. الله الله، بارك الله فيك، أحسنت. ما شاء الله. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك. الله وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم. الله الله.
وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. صدق الله